فيرنس بوشكاش أسطورة كرة القدم المجرية ونادي ريال مدريد الإسباني، ومن أعظم المهاجمين في التاريخ ومن أفضل ما قدمته كرة القدم العالمية. ولد بوشكاش في عام 1927 في العاصمة بودابست في المجر، وبدأ مسيرته الكروية في عام 1943 بسن 16 من عمره بنادي كيشبست المجري، الذي تحول اسم النادي فيما بعد إلى نادي بودابست هونفيد بعام 1949 بعد استحواذ وزارة الدفاع المجرية عليه إبان الحكم الشيوعي للبلاد. ظهرت موهبة بوشكاش الكروية في هذا النادي، وحقق معه 5 ألقاب في الدوري المجري، وسجل 380 هدفا على مدار مشاركاته مع النادي، من ضمنها 4 مواسم كهداف للدوري. وقد تميز باللعب بقدمه اليسرى وأفضل من لعب بها في زمانه، وامتاز بالمراوغات والتحكم الرائع في الكرة والتسديد عن بعد والسرعة أيضا بالرغم من قصر قامته. وقد اختير ضمن صفوف منتخب المجر في عام 1949، حيث حقق مع المنتخب أروع النتائج، وكان يعتبر في وقتها أفضل منتخب أنجبته المجر والذي عرف بالجيل الذهبي، وكان يضم أسماء لاعبين بارزين أمثال شاندور كوتشيش وزولتان سيبور وناندور هيديكوتي وغيرهم. وقد حقق المنتخب ذهبية أولمبياد هلسنكي في عام 1952 وبطولة كأس أوروبا الوسطى في عام 1953، ولم يتذوق المنتخب طعم الخسارة ب 32 مباراة رسمية وودية لأكثر من 4 سنوات متواصلة، حتى أنه كان مرشحا بقوة لحصد لقب كأس العالم بسويسرا في عام 1954، والتي قدم فيها أقوى العروض بالفوز على أعتى المنتخبات بالبطولة كالبرازيل وأوروغواي، ولكنه خسر المباراة النهائية أمام ألمانيا في مواجهة غريبة قدم فيها الألمان عرضا كرويا رائعا، وقلبوا الطاولة على المنتخب المجري ب3 أهداف مقابل هدفين، بعد أن كان المنتخب المجري متقدم بهدفين للا شيء، والتي عرفت هذه المباراة بمعجزة بيرن. وقد قال بوشكاش عن هذه المباراة: الشيء الوحيد الذي أتمناه في حياتي أن يعود الزمن للوراء وتعاد تلك المباراة. شارك بوشكاش مع منتخب المجر في 85 مباراة دولية، وسجل خلالها 84 هدفا كواحد من أعلى المعدلات التهديفية في عالم كرة القدم. واستمر مع المنتخب حتى عام 1956، حين اندلعت احتجاجات وثورة في العاصمة المجرية بودابست ضد السلطة الشيوعية الحاكمة للبلاد، والتي قوبلت بقمع شديد لإخمادها. وكان بوشكاش في وقتها متواجد مع ناديه بودابست هونفيد في إسبانيا لمقابلة نادي أتلتيك بلباو في الدوري الأوروبي. وفي ظل توتر الأجواء في المجر، رفض بعض لاعبي بودابست هونفيد ومن بينهم بوشكاش العودة لبلادهم، وبقي اللاعبون في أوروبا يبحثون عن اللجوء السياسي. واصل بوشكاش تمسكه برفض العودة للمجر، وقد تم تجريده من جنسيته المجرية من قبل السلطات المجرية. وخلال تلك الفترة حاولت أندية أوروبية كبيرة الحصول على توقيع اللاعب للتعاقد معه، مثل يوفنتوس وإيسي ميلان ومانشستر يونايتد، ولكن الاتحاد الأوروبي لكرة القدم قرر إيقاف بوشكاش لمدة 2 عام عن اللعب بسبب الإخلال بعلاقته التعاقدية مع النادي المجري. بعد نهاية فترة الإيقاف في عام 1958، وقع بوشكاش للعب لنادي ريال مدريد الإسباني وهو في سن 31، وبدأ مع النادي الملكي تحقيق أعظم الإنجازات في الفترة الذهبية للنادي، حيث شكل ثنائيا رهيبا مع الأرجنتيني ألفريدو دي ستيفانو، واستطاع تحقيق الفوز ب5 ألقاب متتالية في الدوري الإسباني خلال الفترة من عام 1961 إلى عام 1965، وتوج هداف للدوري الإسباني في 4 مواسم. وكذلك حقق مع النادي الملكي 3 ألقاب في دوري أبطال أوروبا، إلى جانب لقب وحيد لكأس ملك إسبانيا في عام 1962 وكأس الانتركونتيننتال في عام 1960، والمعروفة حاليا بكأس العالم للأندية. وقد لعب بوشكاش 258 مباراة بقميص الفريق الملكي في الدوري والكأس ودوري أبطال أوروبا، سجل خلالها 242 هدفا. ويحتل بوشكاش المركز السادس حتى تاريخه بين قائمة الهدافين التاريخيين للنادي الملكي، ويعتبر اللاعب الوحيد في التاريخ الذي سجل رباعية في مباراة نهائية واحدة، وذلك في نهائي دوري أبطال أوروبا في عام 1960 عندما فاز ريال مدريد على أينتراخت فرانكفورت الألماني ب7 أهداف مقابل 3.
وبسبب تألق بوشكاش مع ريال مدريد فقد مثل منتخب إسبانيا في كأس العالم بتشيلي في عام 1962، وذلك بعد حصوله على الجنسية الإسبانية، ولعب مع منتخب إسبانيا في 4 مباريات في سن 35. استمر بوشكاش مع النادي الملكي لمدة 8 مواسم حتى قرر الاعتزال في عام 1966 في سن 39، ليتجه بعدها إلى مجال التدريب، وقد تولى تدريب العديد من الفرق والأندية في إسبانيا واليونان وأستراليا وغيرهم، وكذلك تدريب فرق في منطقتنا العربية، وأبرزها تدريب المنتخب السعودي في عام 1976، وكذلك تدريب النادي المصري البورسعيدي في عام 1979. قرر بوشكاش العودة إلى المجر في عام 1993 بعد سقوط النظام الشيوعي، وبعد غياب عن بلده استمر 37 عاما، وقد أصدرت الحكومة المجرية عفوا شاملا عنه وأعادت إليه صفة المواطن المجري. وقد تولى تدريب منتخب المجر في نفس العام، وهو آخر فريق يتولى تدريبه، ليعتزل بعدها التدريب وعالم كرة القدم نهائيا. في عام 2000 أصيب بوشكاش بمرض الزهايمر، وساءت حالته الصحية كثيرا، وظل يصارع الأمراض لمدة 6 سنوات حتى وافته المنية في نوفمبر من عام 2006 بعمر 79. وقد أقيمت له جنازة كبيرة تليق باسمه وبمسيرته الكروية الرائعة، ودفن في مسقط رأسه في العاصمة بودابست في المجر. وتكريما له فقد شيدت باسمه ملاعب كرة قدم ومرافق كثيرة، ونحتت له تماثيل في أكثر من دولة تكريما له. وقد قرر الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا بعام 2009 تخصيص جائزة سنوية تحمل اسمه تقدم لأجمل هدف يسجل في العالم، وذلك من خلال حفل سنوي يعلن عن اسم الفائزين. وكان أول من حصل على جائزة بوشكاش هو البرتغالي كريستيانو رونالدو في عام 2009 عن هدفه ضد نادي بورتو البرتغالي في دوري الأبطال. حصل بوشكاش على العديد من الجوائز خلال مسيرته الكروية، ومنها أفضل لاعب مجري في عام 1950، وأفضل لاعب في العالم وفي أوروبا في عام 53 وعام 54، وأفضل مهاجم إسباني في 3 مواسم مع ريال مدريد. ويعتبر الهداف التاريخي لمنتخب المجر والرابع عالميا على مستوى هدافي المنتخبات. ويحتل بوشكاش المركز السادس عالميا بقائمة الهدافين التاريخيين على مستوى جميع بطولات الأندية والمنتخبات التي لعب لها برصيد 746 هدفا. قال عنه بيليه بعد وفاته: بوشكاش كان لاعبا استثنائيا وأسطورة، وأفضل من لعب الكرة بقدمه اليسرى. وقال عنه زميله السابق في ريال مدريد ألفريدو دي ستيفانو: إنه موهوب بالفطرة، لقد فقدت صديقا ولاعبا، وكان من أعظم اللاعبين على مر العصور، لكن الحياة يا صديقي دائما لها نهاية. وقال عنه السير أليكس فيرغسون: كان لاعبا خاصا في أيامه، وإن عدم فوز فريق المجر بكأس العالم 54 شيء يصعب علي فهمه. حظي بوشكاش بمسيرة كروية رائعة في المجر خلد فيها اسمه، وحقق كثير من الإنجازات، ثم أعاد الكرة في إسبانيا مع نادي ريال مدريد. لذلك فهو ليس لاعب من طراز عالمي فقط، إنه لاعب ينتمي إلى عالم الأحلام.